الحمد لله الذي جعل العلماء ورثة النبيين، والصلاة والسلام على خاتم المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم من قادة الأمة في فروع الشريعة إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنه سيكون في آخر هذه الأمة قوم لهم مثل أجر أولهم، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقاتلون أهل الفتن. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. يا ناشر العلم بهذه البلاد، وفقت نشر العلم مثل الجهاد. باني صرح المجد أنت الذي تبني بيوت العلم في كل نادي. أصحاب الفخامة والسماحة، أولي الفضل والسعادة، إن من حسن حظي وسعادتي أن أتكلم أمام ساداتكم حول موضوع دور العلماء في إصلاح المجتمع. أيها المتحابون في الله، إن العلماء لهم دور رائد في أخطر المواقف لإصلاح المجتمع، ولقد بذل العلماء وما زالوا جهودا مشاة وركبانا، شيوخا وشبانا، على مر العصور في تعليم أفراد المجتمع وتبصيرهم بالضروري من الدين وإصلاح المجتمع والسعي في تحقيق أمنهم واستقرار المجتمع، مستبصرين بتعاليم الشرع الحكيم، على اعتبار أن تعاليم الإسلام تتلائم مع الطبائع للملتئم وتتفق مع الفطرة السليمة والعقل الرشيد والمنطق السديد للملتحم. وإن من أهم دور العلماء في إصلاح المجتمع النظر في أحوال المجتمع وأهوالهم من جهة أخلاقهم ومعاملاتهم، فيصلحون ما كان فاسدا ويصلون ما كان منقطعا، ويزكون بتزكية الإيمان ويعلمهم كتاب الرحمن. فمن الأئمة الأعلام الذين كانوا قدوة يقتدى بهم في إصلاح المجتمع الإمام مالك رحمه الله، وهو من إذا وجد أحدا من التجار لا يفقه أحكام البيع والشراء ولا يعرف الحلال من الحرام فأقامه من السوق وقال له: تعلم أحكام البيع والشراء ثم اجلس في السوق، فإن من لم يكن عالما أكل الربا شاء أم أبى. رأيت العلم صاحبه كريم ولو ولدته آباء لئام، فلولا العلم ما سعدت رجال ولا عرف الحلال ولا الحرام. يا أيها الناس، إن العلماء لهم دور رائد في أخطر المواقف لإصلاح المجتمع. أما علم العلماء المجتمع دين رب العباد؟ أما خرج العلماء المجتمع من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد؟ أما نشر العلماء بين المجتمع ما قاله الله ورسول رب العباد؟ أتنكرون إصلاح العلماء للمجتمع باعتبار أنه لا خير في كلام إلا في تهليل الله وتحميد الله وتكبير الله وتسبيح الله وسؤالك من الخير وتعوذك من الشر وأمرك بالمعروف ونهيك عن المنكر؟ أما ضرب أحمد بن حنبل رحمه الله بالصوت للمجتمع؟ أما حملت جنازة أبي حنيفة رحمه الله من السجن للمجتمع؟ أما تحمل العلماء المصائب في حركة ريش ميرومان للمجتمع؟
أما وقى العلماء إيمان المجتمع في تحفظ حركة ختم النبوة، فإياكم والشك على العلماء في إصلاح المجتمع يا أولي الألباب، فإن من بوادر السوء أن المجتمع إذا شكوا في علم العلماء وأمانتهم وديانتهم وصلاحهم وتقواهم وإصلاح للمجتمع فهلكت. هؤلاء العلماء كما ظن الجهلاء؟ لا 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 والله يا عزيزي، عموا البرية بالإحسان فانقشعت عنها العياهب والإملاق والعدم، مشتقة من ورثة الأنبياء نبعتهم، طابت مغارسهم والخيم والشيم. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. المتسابق القادم محمد أسامة عكراش ابن محمد أنور. الموضوع دور العلماء في إصلاح المجتمع. محمد أسامة عكراش فليتقدم إلى المنصة مشكورا. الحمد لله الذي رفع أهل العلم والإيمان